ماما فين حنا، في بروكسل ولا في طنجة؟ حنا بروكسل. شكون انا؟ كريمة. وانا بنتك. تينا بنتي. ما نسيتينيش؟ لا. فرحانة ملي كنجي نشوفك. شكون ماشي فرحانة؟ حيت كان واحد الوقت ما كنتيش فرحانة ملي كتشوفني. حشوشة، حشوشة مطلقة، هيدا كانوا كيعيطولك. باقي كتعلى على اسم الزنقة ديالك. وانا الحمد. خلقتي تما. رأس النهار. فويرتينا جيتي من برجيكا. جيت وانا كبيرة. كنا خمسة بينا. أي ساعة أنا عاود لي. لا ما نقدرش نعاود لك. علاش ماما ما تعاودليش؟ ماشي تلطعني. علاش وماشي علاش. توصل واحد النهار في بنتك واجب عليها تفهم كيفاش عاشتي معها. شنو كنتي كتحلمي لنا حنا؟ ما شنو كنتي كتمنى في هاد الحياة؟